الخاص والعام توظيفا وتكوينا وترقية مع تعزيز الحريات النقابية. وفي إطار محاربة العنف، السيد الرئيس الحكومة المحترم ضد النساء، وكمثال فقط نخبركم السيد الرئيس الحكومة أنه صباح اليوم وبشركة يازاكي بالقنيطرة قام مسؤول هذه الشركة بتعنيف النساء بالكلاب بعد طرد مكتبهم النقابي. لذا نطالبكم بتحقيق في هذه النازلة السيد رئيس الحكومة المحترم. من وجهة أخرى نؤكد أن أي إصلاح للتعليم بوابته نساء ورجال التعليم، تجاوزا للأخطاء السابقة التي تجاوزت هذا العنصر الأساسي في موضوع الإصلاح في بلادنا. إن الآليات المطلوبة لكل إصلاح لتحقيق أهداف التنمية الثمانية هو تعزيز الحكامة ومحاربة الفساد الإداري والمالي وتعزيز الشفافية في منح المناصب والمسؤوليات. ثانيا، فتح حوار اجتماعي بين المركزيات النقابية الذي ما زال لم يفعل بالشكل المطلوب لحد الآن، والذي لم تتحقق بعد انتظارات الشغيلة. ولا يفوتنا السيد رئيس الحكومة المحترم التذكير أن صندوق المقاسة والتقاعد في أفق إصلاحهما لا بد من حوار بين المركزيات النقابية التي تعد طرفا في هذا الشق. السيد رئيس الحكومة، شكرا. شكرا. نمر الآن إلى رد السيد رئيس الحكومة المحترم على تعقيبات السادة المستشارين. تفضلوا. ما تسوليش. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا للإخوة